Chers étudiants, bonjour. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نكملوا على لي بكتيري اغرام نيجاتيف اللي شفنا واليوم ان شاء الله غادي ندويو على لي ريكيتسي. Les rickettsi ce sont de très petites bactéries polymorphes, parasites intracellulaires obligatoires et pathogènes de l'homme. دونك هاد لي ريكيتسي هادو هما بكتيريا صغيرة الحجم متعددة الأشكال، طفيليات إلزامية داخل الخلايا ومسببة للأمراض بالنسبة للإنسان. Ils sont transmis par les piqûres d'insectes, le pou, la puce et la tique. دونك هاد الأمراض هادو أو هاد البكتيريا هادو هما كيكونوا معديين بسبب ديال مثلا الا كانت عندنا ان بيكير او قرصنا الحشرات، البو اللي هو القمل، لي بوس اللي هما البراغيث ولا تيك اللي هما القراد او لا الكرات. Il est impossible de les cultiver avec des méthodes classiques de culture. Donc بالنسبه لهاد البكتيريا هادو من المستحيل اننا نزرعوهم حسب الزراعات الكلاسيكيه او حسب الطرق الكلاسيكيه للزراعه في المختبرات. L'un des agents infectieux le plus représentatif est Rickettsia prowazekii, agent du typhus épidémique transmis par le pou, par piqûre ou par les excréments de pou contenant les microbes à travers une blessure. Donc parmi les agents infectieux اللي هو مسبب الأمراض اللي معروف بزاف هو الريكيتسيا بروازيكي. هذا لاجون هذا هو اللي مسؤول على التيفوس اللي كيسبب لنا العدوى، يعني التيفوس، وهو كينتقل كنلقاوه في لي بو في القمل، سواء بالقضمه تاع القمل او لا في الفضلات اللي كيخلي القمل وكيكون فيها هذا الميكروب هذا على مستوى مثلا كاينه شي جرحه ولا شي حاجه. Les rickettsi sont capables de produire une partie de leur énergie par l'oxydation de quelques substrats tels que le glucose et le pyruvate. Donc هاد البكتيريا هادو هما قادرين انهم يصنعوا جزء من الطاقه ديالهم باكسده بعض الركائز بحال الجلوكوز، سكر جلوكوز او لا البيروفات. هذا فيما يتعلق بالبكتيريا ديال لي ريكيتسي. دابا نشوفوا لي كلاميدياس. Ce sont des parasites intracellulaires obligatoires comme les rickettsi, mais ils sont incapables de produire seuls la moindre énergie. Donc بالنسبة لهذا النوع ديال البكتيريا حتى هما طفيليات إلزامية داخل الخلايا، ولكن الفرق اللي بينها وما بين لي ريكيتسي أنهم هما غير قادرين على أنهم ينتجوا طاقة من أي حاجة. داكوغ. باغ كونطخ بالنسبه للريكيتسي كي شفنا هما كيقدروا يصيبوا واحد الجزء من الطاقه اللي كتلزمهم باكسده بعض الركائز كيف قلنا بحال الجلوكوز او لا البيروفات. Ils dépendent entièrement de la cellule hôte, ce qui explique la taille réduite de leur génome. Ils ont une forme cocoïde de 0,2 à 0,7 micromètres de diamètre. دونك هما كيعتمدوا بالكامل على الخلايا المضيفه. داكوغ. وهذا اللي كيشرح لنا الحجم ديالها اللي هي صغيره بزاف. داكوغ. الحجم ديال الجينوم ديالها تيكون صغير وعندهم شكل كوكبي داير وفي القطر ديالو تيكون من 0.2 حتى 0.7 ميكرومتر. داكوغ. L'agent infectieux le plus connu chez l'homme est Chlamydia trachomatis, trachome. C'est une infection et une inflammation des conjonctives de l'œil. Donc بين هاد البكتيريا هادي ديال كلاميدياس اللي معروفين عندنا كلاميديا تراكوماتي اللي كتسبب لنا عدوى والتهاب على مستوى ملحمه ديال العين. Il peut entraîner une cécité partielle au total. Donc تقدر توصل يعني هاد العدوى ديالها او الانفلاماسيون ديالها لملحمه العين تقدر تؤدي الى ما تعالجات او تهملات تقدر تؤدي للعامه اللي كيكون جزئي او لا كلي. Il existe aussi une forme transmissible sexuellement et qui peut provoquer l'infertilité suite à l'infection. كاينين امراض كذلك اللي تقدر تنتقل جنسيا وكتقدر تؤدي للعقم بسبب هاد العدوى هادي. Voilà, donc j'espère ان هاد la vidéo تكون مفهومه ومشروحه مزيان. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poser. ما بقى لي الا نشكركم ونطلب منكم انكم تبارطاجيو هذه الفيديو باش توصل اكبر عدد تاع الناس وتعم الفائده.
كذلك بالنسبة للناس الجداد ما ينساوش يتابوناو لاشين يضغطوا على الجرس باش يوصلهم كل جديد. Et je vous dis à bientôt dans une nouvelle vidéo. Merci, au revoir.